الزيتون المثقل متاعنا حضر. شوفوا ميمتي اش توريكم، كان تحبوا على الوصفة نتاعه اكتبوا لنا في تعليق. شوفوا ما شاء الله. تو شنو نعملوا له ميمتي هذايا؟ نحلو ملح ونحط له شوية زيت. نحيلو ملحو ونبثبثوه بالزيت كاكا. ترى حل لهم كعبه ميمتي وريهم كيف انه. شوفوا ما شاء الله، ميمتي تعشق الزيتون هذا، كلها هبره ما شاء الله ما شاء الله. هذا تو باش نخزنوه باش نعمل لكم به وصفه مزيانه على الاخر. تاع نهارين. قالت ميمتي انت نهارين ماكله ما شاء الله. نحب نعملوا بالهريسه العربي، ريت حكه نحط فيها الهريسه العربي زيت الزيتونه، ومن بعد نزيدوا الزيتون هذايا ونبدا نخفخف فيه. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، برشا بنة تستنى فيكم. تنساوش تكتبونا في التعليق كان تحبوا نهبطوا لكم الوصفة نتاعو، سهلة على الاخر وصفته هي. قالت لكم ميمتي ملح وبرا، ما شاء الله على ميمتي.